وراكم عارفين في الصباع شنو كاين، كاينين البصمات. فاش هما شافوا هذا الشيء كامل وكوليكتاو هذه المجموعة ديال المعلومات كاملين، بداو كيشكوا انه كوثر، حيتاش كانت هي اللي الناس العائلة دايرين عليها مذكره ديال البحث انها مختفيه وداك الشيء، والمواصفات ديالها كتنطبق مع المواصفات ديال هاد ال profile اللي لقاو. ولكن باش يتاكدوا بقاو كيتسناو يديروا الفحص ديال الجراء ديال يديروا الفحص ديال البصمات باش يتاكدوا واش هي ولا ماشي هي. وللاسف طلعوا البصمات متطابقة مع كوثر، اللي هادشي اللي صدم العائلة وصدم راجلها وصدم كلشي، رغم انهم كانوا هي راهم متوقعين انه وقع عليها شي حاجة خايبة، ولكن باش لقاو الطروفه ديالها بديك الطريقة في داك الخلا هذه شوكاتهم وكانت قاصحة عليهم بزاف بزاف بزاف. هنا البوليس بداو حلوا التحقيق، هاد المرة ماشي قضية اختفاء ولكن في جريمة قتل. حيت صافي دابا راه تاكدوا ان الجثة كاينه وخاصهم يزيروا باش يعرفوا شنو وقع لهذيك البنية مسكينه. كيف قلت لكم السي رضا فاش قالوا ليه دابا غادي تورينا صاحبك اللي يرد لك الفلوس، بدا كيقول لهم حقا راه مسافر، حقا راه ما كاينش، غير يجيو نوريه لكم. عطاهم وقيله شي نمره ديك الساعة كيعيطوا، ولكن ديك الساعة ما كانوش التليفونات بزاف وداك الشيء ما قدروش يتوصلوا لهذاك صاحبو. قالوا ليه واخا ماشي مشكل، مشاو جابوا مذكره ديال البحث اولا باش يقلبوا ليه الدار. واخا هو une fois سمع القضية فيها التقلاب ديال الدار بدا كيزيد معاه الزايد، مشاو كانوا شادينو داوه، بداو تيقلبوا الدار. فاش دخلوا لقاو ان في الاول الامور فاش كتشوف هذيك النظرة الاولى كتبان لك الدار نقية، الامور مزيان، ما كاين حتى شي مشكل. ولكن فاش بداو كيعمقوا البحث لقاو تحت الناموسيه ديالو حوايج ديال منقبات، هذيك اللعيبة اللي كيديروا هنا وداك الستيل وداك الشيء كامل اللي كيلبسوا المنقبات. ها واخا مشاو للتواليت، كان عندهم في التواليت هذاك البانيو اللي كيدوشوا فيه داك الكبير. فاش يقلبوا تلقاو انه هذاك البانيو فيه les traces ديال الدم، زائد ان التواليت فيها حتى هي les traces ديال الدم. واخا حاول انه ينظف ولكن les traces مازال البوليس غادي يقلبوا بواحد الطريقة دابا ماشي كتشوف من الفوق، راه كيقلبوا نيت مزيان. زائد لقاو واحد العظم كبير ديال يمكن ديال الفخذ ولا ديال الدراع هكا ولا شي حاجة، المهم شي عظام اللي كبير محطوط فوق واحد البلاكار، ولقاو la trace ديال الدم في الثلاجة. الله اكبر. صافي هنا صافي رضا ما بقى عنده ما يقول، في une fois صافي كيجمعوا في هذاك الشيء وطاح ليهم تما نهار. صافي عرف راسو انه راه صافي وصل la fin، ما بقى عنده فين يهرب. صافي شدوه وبداو معاه التحقيق. ودابا غادي نعاود لكم اشنو وقع في ذاك النهار.